हींअर शोबे हिफ़्ज़ जे हुफ़ाज़ इकराम जो आख़िरी सबक शोबे हिफ़्ज़ जा सदर मुदर्रिस जनाब क़ारी हमादुल्लाह शेख साहब जन पढ़ाए रहा है। तमाम साथी अदब सां इन सबक में शरीक थे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. دعاء ختم القرآن. اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم. واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت. وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين.